تعالوا وياي حتى اسوي لكم دونات كلش هواي طيبة. عندي هنا كوب طحين، عندي 3 ملاعق من السكر، ملعقة اكل عندنا من الخمرة، ضربناهن بهالشكل هذا. بعدين خلينا يختمر 10 دقائق ضبط، نضيف عليهم بيضة، ونضيف عليهن 4 كوبه من الطحين او الدقيق او حسب انتم الكمية اللي تعجبكم، نضيف ملعقتين من الحليب عليها، ظرف فانيلا ونص ظرف baking powder، رشه ملح مهمة جدا. نخلطهن بهالشكل هذا. بعدين راح نضيف عليهن مي بالتدريج لحد ما تصير عندي عجينه تمام. هنا راح اضيف زبدة، okay عيني، فد ملعقتين من الزبد. صارت بهالشكل بعد ما اختمرت، صارت كلش تمام. افتحها بالشبك او بالمفتال، نجيب عندكم كوب او اي شيء عندكم تقطعونه. هنا عندي قبق او اي فورمه عندكم تسوونها بهالترتيب هذا والشكل اللي يعجبكم. اهم شيء تخلون الزيت مالتكم حامي بالبداية، بعدين تنصونه على انصى شيء بحيث يصير عبالك بارد، okay، وتبقون تقلبون بها بهالترتيب لحد ما ياخذ لون كلش حلو. وابدا اطلعهن بهالترتيب هذا، صار عندي معدلات ومنفوخات. بعدين عندنا هنا شوكولاتة او نوتيلا او اي شكل يعجبكم، نزينها باللوتس وسهمكم الف عافية عيوني.